البنات اول حاجه غادي نبدا بها نصورها لكم هما هاد لي ماسك. كيعجبوني ديال الباليه كيكونوا دايرين 0.79 €، وكاينين بزاف الاشكال. كاينين هذا بزاف لي مارك. انا غادي ناخذهم من بعد ملي غادي نمشي للدار نهضر لكم على كل واحد. المهم هادو زوينين كناخذهم انا ديما. غادي ناخذ هذا ديجا مجرباه، كنت خديته ديك المره. هذا ماسك بوريفيان. البنات خديت شي وحدين هنايا كينقيو وشي وحدين هكا مرطبين، كل وحدين كان خديت منهم جوج. وكاينين ديال البشره الجافه وكاينين ديال البشره المختلطه. المهم هذا اول حاجه زوينه هنا ناخذها ورخاص. هنا هاد لي ماسك زوينين ديال العينين. خديت هذا ديال الخيار وهذا فيه الكولاجين. هادو كيديروا 0.93 €. تقريبا. البنات هاد البلاصه هنا كاينه لي برودوي ديال الباليه اللي هي ديال دي ام، كلهم هادو ديال الوجه. كاين انتي اج، كاين ديال الكريم دو جور، لي كريم دو نوي. انا اللي كيعجبوني هما هاد لي زامبول البنات ديال لو كونتور دي زو ديال العينين. وهاد لي كريم هادو عرفتو هادوك ديال لي ماسك ديال اللي كيكونوا ديال التوب تيسو. هذا زوين، وديال لافوكا حتى هو اللي فيه لافوكا حتى هو زوين بزاف، فيه لافوكا والعسل. وهنايا البنات كتلقاو كاع هاد لي مارك، هاد لي كريم هادو اللي كتكون فيهم كيو 10 وكتكون فيهم اس بي اف راه هي 15. هادو كيكونوا ديال الانتي اج، وكاين ديال النهار وكاين ديال الليل. انايا الصراحه اللي مجربه مجربه هذا ديال الشيا، راك تشوف ملي كتغسل بيه بارفوا. مجربه هاد لي زامبول هادو كيديروا الكولاجين هنا ديجا غناخذهم عاوتاني. كيديروا اورو 19. وهادو البنات راه كيغسلوا الوجهين، راه معروفين زوينين هادو بزاف. ديال هكا مجرباهم. مجربه ديال لابوسيش ديال البشره الجافه راه غوز، ما عرفتش فين حاطينو. هادو باش كتنيطوايو. هذا تونيك ديال باليه. شنو عاوتاني نقدر نقول لكم؟ هذا كان عندي ديال الفيردي تندور نصور لكم زوين. وها حنا انا كندور وغنوريكم تقريبا كاع داكشي اللي زوين غنوريه لكم. بنات هادو لي كريم ديال لو كور حتى هما زوينين، كاينين هادشي كامل. ديجا انا مجربه هذا كيديروا 2 €، وهادو كيديروا الصغار كيديروا €49. انا غناخذ هذا ديال ديال الكوكو زوين ديال €99. وفيجان هذا البنات طبيعي، هذا زوين بزاف. هذا غناخذو دابا. هذا ديال لو كور. هذا البنات ديال لافوكا، هذا زوين. هذا ديال كيرطب مزيان لو كور. البنات هادو لي كريم ديال ليدين كيديروا عندهم تقريبا €. كيعجبني هذا ديال الباتر ميلك، وهذا ديال الزيتون. وكاين عاوتاني هذا ديال الكاموميل. انا غناخذ هاد الجوج. البنات هنا ملي كتبان لكم فيجن صافي ديال غلا طبيعي. ملي كتكون مكتوبه هنا فيجن شي وحدين كيكونوا راهم كاتبين. هنا المارك هنا البلاصه ديال الفيردي. صراحه ديجا مجربه هادو كاملين زوينين. كنت خديت هاد لاكام، وكنت خديت هاد البيلينغ راه باقي عندي فريمون زوينين. وهاد الفيردي البنات اللي دايره دي ام هادي بيو وفيجن، كلها كتكون بيو وفيجن. فيها بزاف الحاجات. انا هذا كيعجبني عندهم الموارد ديالهم واعر. وشنو اخر كنقلب على واحد ديال الشعر، ما عرفتش فين هو، واش هو هذا. المهم هذا شنو هو؟ هذا ديال الشعر سي الفيردي ريبير بورو. هذا ديال البنات زوين. هذا شفت بزاف كيهضروا عليه. فيه لافوكا والبورو ديال البورو، الزبده ديال الشيا ولافوكا. هذا زوين البنات بالنسبه للبنات اللي عندهم شعرهم جاف، زوين بزاف هذا الشعر. هنا البلاصه ديال الميك اب. انا كاينه هذيك كاتريس كتكون في الدي ام، ترند هذيك ديال الدي ام، واسانس كيعجبوني فيها هادو. غادي عندي ديجا هاد الزرق، غناخذ الغوز زوينين هادو بزاف. هادو معروفين. انا خدات الغوز هو واعر كيدير €3.53 هنايا. وابخي شنو باغا نشوف واحد الهايلايت حتى هو ديالهم ها هو زوين هنايا داير €3.79. سينو هما لي بري كاين الهايلايت، كاين لي بودر، كاين لي برونزر، كلشي. مي هادو راه معروفين شحال واعرين.
هاد البلاصه فيها دوك اللي كتستعملوهم قبل ما تحميو لكم شعركم من الحراره، اللي باش تبغيو تصوبوا شعركم بالسيشوار ولا بالبياسترا. انا عندي ديجا هذا، وعاده باش كاين بزاف الانواع، انا ديجا عندي هذا. وكاينين هنا لي لاك ملي كتصوبوا شعركم هكا بوكلي وكتبغيو يبقاو فيكسي، كاينين بزاف انا غناخذ واحد من هادو. ما عنديش لا، كان بعض المرات كنصوبو بوكلي وكنبغيه يقبط ليا. غادي ناخذ هذا فيه 5 جو بونس كاينين درجات، هذا اكثر درجه 5 ديال لا مارك ديال باليه. هذه البنات البلاصه ديال لي باندوش كيعجبني هذا صراحه. الخاسين هذو ديال باليه كيعجبني، هذا فاني اي كوكو. واحد هذا فيه كنت خديته ديك المره، هذا بعدا فيه كوكو ريحته زوينه. وكاين هذا باتر ميلك والليمون، هذا غيكون فريسكو. كلهم كيديروا 0.99. وكاينين عاوتاني هادو بحال الكريم هذا، كاينين هادو. وكاينين عاوتاني هادو اللي كيكونوا سكيوما، سكيوما زعما موس. وصافي هادو غناخذ انا من بعد نوريكم انا اكزاكتومون واش غادي ناخذ. المهم انا صورت لكم راه كاين بزاف لو شو. البنات هذا زيت الكوكو هنايا كيدير هذا فيه 300 ملل كيدير 4 اورو. صراحه مقارنه مع لي بخي الاخرين هذا مزيان ورخيص وزوين وفيجن. كنستعملوه هكا في شعري في كلشي، كندوبو نستعملو. راه كاين هنايا في هاد البلاصه ديال فين كيكون هنا البنات. السلام عليكم. دابا من بعد هاد الجوله اللي درت لكم في الدي ام، حاولت نصور لكم من كل حاجه. الدي ام البنات كيف ما كتعرفوا واحد دروغري كاينه في المانيا، ولكن حالة هنا في الطاليان في بزاف البلايص. وبالنسبه للبنات اللي كاينين في المغرب راه كيبيعوا بزاف لي فوندوز هكا في انستغرام ولا فيسبوك، كيبيعوا لي برودوي ديال الباليو، هما كيكونوا دايرين ثمن مناسب. المهم على حساب. انا دابا غادي نشارك معكم داكشي اللي خديت انا. غادي خديت دي برودوي هكا ديال الوجه، خديت ديال لو كور، خديت دي ماسك، خديت المهم غنتقاسم معكم كلشي داكشي اللي خديت. وبالنسبه للبنات اللي ساكنين هنايا، اقرب وحده لهاد البلاصه اللي ساكنه فيها انا هي ديال بولونيا. وفي ميلانو كاينه، وما عرفت الصراحه فين كاينه عاوتاني. ما كاينه في تورينو، كاينه دي ام ماشي بحال بخيمه كاينه. الوغ اول حاجه غادي نبدا معكم بها هي لي برودوي ديال الوجه. وغادي اول حاجه غادي نوريكم هي هاد لا كريم ديال خديت انا هادو البنات، هادو ديال الكريم. هذا الكريم دو جور، هذا اونتي ريد. كاع البنات اللي كتبان لكم في باليه فيها مكتوبه فيها كو 10، هاد كو 10 صافي دير راه ديال اونتي ريد. وهذه ديال النهار الكريم دو جور ديال تستخدموها بالنهار. هذه فيها اس بي اف 30 كتحميك من درجه الحراره، درجه لا ماشي من درجه، من الحراره من الشمس. اس بي اف ديال 30. دابا ما كايناش الشمس بزاف مزيانه، حيت ملي كتكون مثلا هكا الصيف تقدروا تحتاجوا اس بي اف 50، مي هذه كافيه دابا في البرد. هذه البنات كتايه فيها كل 10 وفيها فيتامين سي. ها هي كتكتب هنا فيتامين سي. وهذه البنات ديال الليل، هذه الليل كتقدروا تستعملوها في الوجه ديالكم. وهنايا هنا في ضروري ما ديروا العنق. ها هي هذه قلت لكم كريم دو جور وكريم دو نوي. هذا حتى هو من نفس لا سيري، هذا فيه حتى هو فيه كو 10. هذا ديال كونتور دي زيو ديال هاد البلاصه الترطيب ديال هاد البلاصه ديال الدور ديال العين. هذا ضروري خصكم البرودوي اللي كتستعملوا باش ترطبوا وجهكم ماشي هو اللي غادي ديروا الكونتور ديال لي زيو، خاصكم بوحدو. وهاد المنطقه كتكون حساسه اكثر من البشره. وهادو بالنسبه للبنات، هادو انا راه خديت ديال البشره الجافه، ما نسيت ما قلتش لكم، هادو راه ديال البشره الجافه. وكاينين ديال البشره الدهنيه، وكاينين ديال البشره هذه ديال البشره الجافه والحساسه. دونك قراو باش تعرفوا على حسب لابو ديالكم. بالنسبه للغسول ديال الوجه خديت هذا حتى هو البنات ديال البشره الجافه. هذا ديال باليه ديجا كنت خديته داك العام، جربته زوين كيغسل مزيان. وفي هاد اللي خديت انا كلهم كتكتب فيهم فيتشن، صافي دير راهم طبيعيين ونباتيين. شنو الحاجات اللي خديت عاوتاني الوجه باش نكمل معكم الوجه وندوزو لحاجه اخرى. خديت هاد لي ماسك راه كنت وريتهم لكم في الفيديو، كنت صورت لكم. راه عندهم لو شوا بزاف وزوينين البنات. سورتو بعض المرات البنات انا كنعكز، انا ديما كندير لي هكا لي غوسيت ناتورال في الدار هكا كنصوبو. ولكن بعض المرات كتكوني مزروبه ولا كمن الرسول كتبغي ديري شي حاجه واجده. هادو رخاصين في باليه زوينين. خديت مرطبين، خديت هذوك اللي كينقيو، خديت
المهم كل حاجه وخديت منها هادو وخديت هادو يبقاو عندي بحال هكا، وكل وحده كتكون فيها جوج. بحال هذا ديالاش هذا فيه الحليب والعسل، رندي لابيلي لو سي فيه الحليب، الحليب ديال اللوز. فريمون زوينين البنات هادو، خذوهم هادو راه رخاصين. كيف كنت قلت لكم جو بونس كان دايرين شي ما 16 اورو 0.99. خديت هاد جوج الماسك ديال العينين، خديت هذا فيه الخيار وهذا فيه الكولاجين، راه كنت وريتهم لكم. هاد لا مارك سميتها هي ديال كتكون هي تما سميتها لوا. خديت هاد الجوج. بالنسبه للوجه عاوتاني خديت هاد لي زامبول هادو، راه ديجا كنت وريتهم لكم حتى همايا. هاد لي زامبول البنات هكا دايرين، هادو ديال كتستعملوهم هنايا كونتور ديال لي زو. فيه 5 لي كابسول، 7 كل باكيه فيها 7 لي كابسول. هذا فيه هذا اونتي ريد حيت هو كيف ما شفتوا مكتوبه فيه كي 10. وهذا البنات فيه سميتو فيه الشاي الاخضر. والشاي الاخضر كما كتعرفوا راه كيحيد للسيرن، تقدروا تستعملوه نتوما، تاخذوا غير باش ملي تشربوا داك الاتاي ديالكم الشاي الاخضر وديروا هذوك اللعيبات فوق عينيكم حتى هو راه مزيان. دونك خديت هادو فيهم 7 لي كابسول. هادشي جو بونس خديت الوجه ندوز لكم. هذا خديته باش نحيدو حتى هو. خديت هاد الماسك هاد الماسكارا هذه، خديتها ديال الاسونس معروفه هذه سورتو الغوز خطيره كتهز الشفار مزيان. غندوز لكم دابا هادو نحيدوهم حتى هما. خديت هاد الجوج كيعجبني ريحتهم، ديما كناخذهم هادو اللي فيهم الدلاع. وهادو البنات بزوينين هادو ديال باليه، ما فيهمش الالومنيوم. ها كيف ما كتشوفوا هنا فيهم 0% الومنيوم، دونك ما تخافوش منهم حيت الالومنيوم كيف ما كتعرفوا ماده مسرطنه. وشنو اخر ندوزو للشعر دابا. ندوز للشعر وابخي نرجع لكم لو كور. الشعر ما خديتش بونس بزاف. خديت هاد لالاك، خديت هاك ديجا عندي هذاك اللي كيحمل الحراره، دونك خديت هذا. وفريمون هذاك ديال الحراره راه خديتو داك العام وباقي عندي حيت كترشوا هكا ملي كتبغيو تصوبوا شعركم وكيدي لكم. دونك خديت هاد لالاك هادي باش الا درت بوكليت شعري نديرها باش نفيكسي بها. وخديت هاد لا كريم هادي راه كنت وريتها لكم، هادي واعره كانت زوينه بزاف ديال لافوكا ديال الفيردي، حتى هي كتكون في دي ام. هذه فيها لافوكا وفيها زبده الشيا. هذه البنات بالنسبه للبنات اللي كيكون شعرهم مضرر جاف ناشف كتستعملوها. هذه البنات فريمون زوينه. هذه كتقدر بريما دي سوكابيلي. هذه قبل ما تغسلوها، قبل ما تغسلوا شعركم كديروها وتخليوها 5 حتى 10 دقائق، ومن بعد تشتروا لا فيريكابيلي. ومن بعد كتغسلوا شعركم صافي كتشدلوه دوبولافات مثلا. تقدر كتستعمل هذه اما قبل اما بعد. من بعد لافاتو كتقدروا تستعملوها هنا في لي بوينت، هنا في لي بونتي، هنا في لي بوينت. وصافي هذه زوينه حتى هي الا لقيتوها البنات وراها رخيصه. وهاد لا مارك ديال الفير ديال البنات راه زوينه وفريمون زوينه، عندها لي برودوي حتى هي زوينين. شنو خديت عاوتاني بالنسبه للشعر؟ جو بونس خديت غير هادو بالنسبه للشعر. غندوز لكم دابا لو كور. شنو خديت؟ هادو اللي كيحمقوني عندهم فريمون رخاصين. هادو البنات ديال هادو دي باندوش. خديت هذا جوج ديال فاني كوكو كيعجبوني، ريحتهم فنه زوينه، ريحتهم فريمون واعره، فيهم ريحه الكوكو عافيه بزاف ومع الفاني وكيعجبني بزاف. هذا زوين. هذا خديت جوج. وخديت هذا ديال الحامض والليمون. هذا الحامض اللي كيكون خضر والحامض الصفر. خديت هذا تا ريحته هكا منعش، ريحه الحامض راه معروفه. خديت هادو. وخديت عاوتاني واحد الباندوش ماشي هذا زيت ديال زيت، هو باندوش على شكل زيت فيه لوكاليبتوس. هذا البنات كيكون ديال الخزامه، ما لقيتوش. الا لقيتو ديال الخزامه تا هو خذوه زوين. اما كيكون ديال الخزامه ولا ديال هذا. ما يمكنش تصوروا ريحته شحال عاطي ديال لوكاليبتوس. ريحته واعره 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 بزاف. وسورتو بالناس اللي عندهم البانيو، اللي كتكون عندهم هذيك البانيو كتقدروا ديروه المسخون وديروا من هذا. انا ما عنديش ولكن ما نستعملونيش. المهم كديروه وكتخليوه كتبقاو فيه 15 حتى 20 دقيقه كتريلاساو. فريمون ريحته واعره. هذا اللي لقيتو وتا ديال الخزامه ديالو زوين. الوغ هادو بالنسبه ديال الرجال حتى هما زوينين، ريحتهم زوينه. هادو تما جيل هكا باندوش وجيل دوش، ريحتهم زوينه. هذا البنات
كاين هاد الكري وهاد الزرق ريحتهم نتوما واعره ديال الرجال، رغم ريحتهم زوينه. وعاوتاني هادو ديال بالنسبه للديودورون ديال الرجال اللي ما فيهمش حتى هما الالومنيوم. هذا اللي كيكون على شكل رشاش هكا، ماشي ديودورون، كيجي رشاش وريحته هو فنه زوينه، فريمون ريحته زوينه. هذا البنات بالنسبه ديال الرجال ماشي ديال العيالات، باش تاخذوا من رجالاتكم. وشنو اخر؟ نسيت هذا نسيت الطونر. هذا نسيتو موريتوش في الوجه. هذا طونر البنات باش كطوني فيه الوجه ديالكم، باش كتحيدوا ديك ماشي كتوحدوا. دابا الماء ملي كنغسلوا وجهنا، داك الماء اللي كنستعملوا كيكون فيه كالكير. دونك نتوما خاصكم ترجعوا داك الوجه ديالكم، تحيد من دوك الكالكير اون ميم طون كتنوتريليزيو داك البي اش ديال الوجه. دونك هذا اما كتستعمل موارد ولا هاد الطونر تا هو زوين ديال باليا. هذا ديال سميتو ديال لابو سونسيبل او جافه. نكمل لكم دابا لو كور كوم سا باش الوغ هنا غنعطيكم نوريكم لي كريم لي زوينين ورخاص في باليا ديال باش كتادغاتيو لحمكم. الوغ خديت هذا ديال لافوكا، هذا فيه لافوكادو، فيه لافوكا هذا زوين، فيه نص ايترو 500 مليلتر وفيجن. ها هو كيف ما مكتوب هنا فيجن، ها هي غتبان لكم هنا مكتوب حتى 500 مليلتر. هذا ريحته زوينه حتى هو. كنت خديت ديك المره واحد ودابا زدني هذا. وهذا خديته حتى هو يا بادي كريم تاع، انا كيعجبني ريحه الكوكو، اي حاجه فيها الكوكو كتعجبني. خديت هذا ديال الكوكو حتى هو ريحته زوينه. وهذا شحال فيه؟ هو ما كانش غالي، فيه 150 مليلتر، فريمون زوين. هذا حتى هو ريحته واعره البنات، خذوه الا بغيتوه. خديت زيت حتى هو ديال الترطيب ديال هكا، كيتستعمل زيت باش ترطبوا به لحمكم. حتى هو فريمون عنده ريحته زوينه وكيرطب. انا هادشي باقا ما استعملتوش، ما بغيتش نستعملو حتى نوري لكم. ديال المهم اوليو كوربو نوتريانتي، مغذي وادراتانتي هذا لو كور ديالكم. باش نسالي لو كور شنو خديت عاوتاني؟ خديت هذا البنات. الوغ هادو غادي ندوي عليكم هاد الجوج هادو باسكو بزاف البنات اللي عندهم هاد المشاكل. المهم هذا بالنسبه للبنات اللي كتكون فيهم لا سيلوليت. البنات لا سيلوليت ملي عرفتوا دوك لابو دورانج ولا سيلوليت ملي كتكون واحد كيغلاض وكيضعف كتكون سورتو ما كاينش كيدير سبور بزاف ولا بعد ما واخا كيدير سبور كيكون. المهم هاد الباليه هادي فين كاينه هاد لا لينيا اللي دايرينها ديال لا بادي فيت، فين كتكون هنا مكتوبه بادي فيت، كيديروا لك دي برودوي اللي كيعاونوك باش انهم مثلا هاد اللوسيون هذا ديال لو كور. هذا البنات فيه الكافيين ولي زالغ مارين، ما عرفتش سميتهم المهم ما عرفتش سميتهم بالعربيه. المهم هادو البنات كيحيدوا لك ديك، كيطونيفيو لك البشره الكور ديالكم، يخليوه بيو تونيكو زعما كاين مشدود اكثر وكيخليوه ليه رطب اكثر. دونك هادو البنات بالنسبه انا غادي نجربهم، ما عارفاهمش راهم مكتوبه. انا يلا اول مره غنجرب هاد الجوج، غنقول لكم هذا هو ديالاش غنجربهم ونقول لكم الصراحه باقا ما مجرباهمش، مي شفت بزاف الناس كيهضروا عليه دونك قلت غادي نجربو حتى انا. المهم هذا البنات هذا بادي فيت راه هو بادي تونيك كي تونيفي لو كور ديالكم. غنجربو ان شاء الله ونقول عليكم. فيه كي قلت لكم الكافيين، والكافيين معروفه انها الا درتو غير كوماج ديال القهوه راه معروف انه كيحيد لكم لا سيلوليت. هذا البنات هذا سيروم. هذا البنات هما كيف ما شفتوا هنايا مصورين لكم فيهم هاد لابارتي هذه حتى هي بادي فيت. هذا البنات بالنسبه للبنات اللي مع الرضاعه، مع الواحد كيدير سبور ولا كيضعف وكيضلك هاد البلاصه ما كتبقاش حتى هي مقبوضه، ما كتبقاش مشدوده. دونك هذا قال لك كيعاون انه كيخلي لك تقبض ديك البلاصه تولي بلو تونيفي. دونك بلو تونيفي. دونك هذا البنات هذا قال لك ابليكا كيدار 2 مرات في النهار، كتقد تستعملوا 2 مرات في النهار. انا خديت منه غير واحد، سي جامي بان لي واحد مفعول من بعد هذا الواحد راه غنعاود نشري ان شاء الله مره اخرى. حتى هذا خديت منه واحد حتى نشوف واش كاين مفعول. المهم عقلوا على هذه راها ديال
قلت لكم ديال شد البشره وديال ان فيها بزاف. انا خديتها جوج، ما كاينين حاجات اخرين ديال حاجات مشاكل اخرى ديال اللي كتكون عندكم في الجسم. بالنسبه للكريم ديال اليدين راه عندهم بزاف. انا خديت هذا واعر، هذا ريحته خطيره، هذا فيه الحامض وزبده الحليب باتر ميلك. هذا ريحته واعره فريمون زوينه بزاف. عرفتي كتخلي لكم واحد الريحه في يديكم فريمون زوينه بزاف وكيرطب. المهم راه عندهم بزاف لو شوا في الكريم ديال اليدين. انا خديت هذا ديال الزيتون وهذا صويبينات ثم راه عندهم رخاصين دايرين شي 0.45. هذا بالنسبه نقسمها معكم حتى هي. بالنسبه ديال الرجال كتستعمل لاباغ بالناس اللي عندهم اللحيه هكا. المهم انا قلت لها غنوريها لكم باسكو شي برودوي زويون. هذه كتقدروا او ميم طون كيستعملوها. هو سيروم كيجي بحال هكا، تا هو فيجن البنات. كيتستعمل هذا الوجه والباربه. بالنسبه للناس اللي عندهم الباربه، الرجال اللي عندهم الباربه، فيه الجوجوبا وفيه الارغان وفيه زيت نوار الشمس وفيه زيت اللوز. دونك كاع هاد الزيوت زوينه الصراحه، كلها زوينه للوجه وكلها زوينه حتى هذا الباربه للشعر. دونك هذا بلاد سيروم كتستعمل الفيزو والباربه. لا باربه زعما باربه يعني اللحيه. قولي شنو هي الباربه. المهم صافي هادشي اللي خديت. تقاسم معكم هاد لي برودوي اللي خديت وجيسبر انا البنات الفيديو عجباتكم. وفريمون انا بلاد راه لي بري فيها زوينين ولي برودوي ديالها معروفين. ماشي كلشي. قراو المكونات، شوفوا الناس اللي مجربين شي حاجه وصافي. هذا وصلنا لاخر الفيديو. نتمنى ان الفيديو عجباتكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنسونيش من لايك، دعموني البنات. عافاكم ما تخسروا والو، ديروا لي لايك باش كومسا تشجعوني اكثر واكثر باش نصور لكم بحال هاد الفيديو. واللي ما دارش صابوني يدير صابوني. ديروا لي صابوني الله يرحمكم الوالدين، ديروا لي صابوني ديروا لي صابوني. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.